وما أدريك ما يوم الدين ثم ما أدريك ما يوم الدين يوم لا تملك نفس لنفس شيئا. بسم الله الرحمن الرحيم. السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار فجرت وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم الذي خلقك فسواك فعدلك إذا السماء انفطرت وإذا الكواكب انتثرت وإذا البحار وإذا القبور بعثرت علمت نفس ما قدمت وأخرت. أيها الإنسان ما غرك بربك الكريم. الذي خلقك فسواك فعدلك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما شاء ركبك. يا أيها الإنسان ما غرك بربك الذي خلقك فسواك فعدلك في أي صورة ما لا تكبير. الله أحسنت جميل.
كلا بل تكذبون بالدين وإن عليكم لحافظين كاتبين يعلمون ما تفعلون وإن عليكم لحافظين كاتبين يعلمون ما تفعلون إن الأبرار لفي نعيم. وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها إن الأبرار في نعيم وإن الفجار لفي جحيم يصلونها يوم الدين وما هم عنها يوم لا تملك نفس لنفس شيئا والأمر يومئذ لله والأمر يومئذ لله
وله يومئذ لله يوم لا تملك نفس لنفس شيئا وله يومئذ صدق الله العلي العظيم.